وين يا برهان يا اخي؟ امورك شنو يا صاحبي؟ جوك كيف؟ كله تمام؟ ظابط؟ مية مية؟ يا اخوي شوف السلام ده في كل انحاء السودان ده طمة، رايك شنو؟ والله يا زول انت ما مصدقني ولا شنو؟ يا اخي معقولة يا اخي انا اكذب لك مر حسر كامل يكذب لك يا اخي؟ عليم الله الناس ده كلها هسه فرحانين مع بعض بالنسبة للسودان ده. سلام السودان تم يا زول، بعد كده ارقد نوم ونجيب لك مكيف كمان، رايك شنو؟ يا زول انت وحميدتي والكباشي والهادي ادريس بعد كده نوموا لانه طيبتوا كثير. لا يا اخي انا معقولة يا اخي انا يا زولي يا اخي معقولة انا اكسر لك تلج؟ ما كسرت تلج والله ده صح يا زول. يا اخي معقولة يا اخي على الاقل لف السودان ده عليم الله تلقاهم كلهم رافعينك فوق. اي ما يهمك يا زول ارقد ساعد نوم. لا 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 تعبتوا كثير خلاص، اي تعبتوا كثير. بعد كده السلام تم والناس دي اتوحدوا مع بعض وفهموا مع بعض وانه يعرفوا الحياة ده ما بيناتهم ما في طريقه يا اخي الا يتوحدوا عشان يعيشوا البعض. اي يا اخي يا اخي معقولة يا اخي انت ترى كسرت لي ده خليه ما كسرت لي يا شيخنا. يا اخي معقولة ما انت كمان كبرنا يا اخي. لا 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 بعد كده شوف لنا امام يئمنا بس، لانه صلاة جماعية بدون امام ما بقى. شوف لنا رئيس بس بعد كده خليه يرأسنا والباقي البتم الله. اي لا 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 ما يهمك. اي لا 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 زول لا لا اطمئن. ناس ثاني شفتها خلاص وقعوا وفهموا بعضهم انه الحياة بيناتهم بتمشي، لكن بدونهم ما بمشي. الحياة تبقى لنا حلوة. ايوه بس يا سلام يا اخي، الله يخليك يا اخي يا سلام. ها بعد كده السلام تم، يعني نرجع زي الزمان. يعني ناس الغرة هيجوا ماشيين بالروب، يجوا ماشيين بالسمن، يجوا ماشيين بالنبق، ويجوا ماشيين باللالوب. يحيي ليه زمان. انت عارفين زمان نحن في المدن لما نكونوا قاعدين كده المطر لما يجي بنفرح لانه خيرات الخريف بتجي. حبوبتك في الغلا تجيب لك انه شنو كليكيت او شوال بتاع فول مركب وشوال بتاع فول ني، ويجيبوا لك السمن. يا سلام اشوفها زمان تلقى الشافي بدو شنو فرصة. يا اخي هسه الفينات ديل ما بعرفوا الفرصة. ها يعني يدوا فرصة يجيبوا لي البطاطس المسلوقه يدوا، تلقى الشافي مية مية. زمان ذاته تلقى انه الشباب بيناتهم كده، يعني تلقى الشاب ما شاء الله مكن ورا وقدام مليان ورا وقدام، المويه يكب من الصباح للمساء ما في ولا حبه شنو ساكت. هسه الواحد بس شفته اقل نقطة مويه هي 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 ماله ما كيماويات. لكن الزمان تلقى الواحد ياكل لك السمن بالعسل، يعني تشرب العسل بالسمن جود كده نمن ما شاء الله. هسه وين؟ هسه الناس دي انتهت، بقوا بياكلوا كيماويات. زمان بخو ام طبج سنتين بخو بخليك ما نداخو تشرب البخو ويرا يا سول عليم الله شفت واللحم تربط ورك فوق بعدك بسكين تاكل. هسه بقوا اللحم بيلقطوا لك جيت في البيوت. ها والله يا فني. وبعدين شفت في حاجة واحدة تانية حلوة من دي، انه شنو ناس الغلا زمان شفت تلقاهم شايلين باخات، يعني انه لما الروائيه يجوا ماشيين كده تلقى انه الماشي واحد ماشي ببقرة بغنمه بجماله، ادينا لبن يعملوا لك باخه يدوك لبن. هاي يا اخي رجونا زي الزمان، الدنيا حلوة، الناس بتمشي بتميم مع بعض، بتفرح مع بعض. الداير احمر بلقى الحمار، والداير خضار بلقى الخضار، ما كمان ما في طريقه، الاثنين لابد يتصنفوا مع بعض. الكول بدون روب ما بقى، والحمار بدون خضار ما بقى، والخضار بدون حمار ما بقى، لازم نستمتع مع بعض، الحياة تبقى حلوة. يعني خلاص اطمئنان ما في، او تخزنوننا يا اخوانا. السلام تم، بعد كده نحب ونضرب بيناتنا وندخل المودة والرحمة بيناتنا. بعد ده كله اوعى تنسى ال share ثم ال like، وما تكون متضايق، خليك دايما هادي ورايق. ما مر هسر في كل القنوات تلقاني قاعد، ولو داير تهزني حبيبي انا دوز ال like.